السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نهضروا على واحد المشكل كيوقع بزاف ديال الناس، هو علاش ما كيقدروش يتصلوا بمصلحة الزبناء 220 ديال ايمو. اول حاجة نعرفوا شنو هي مصلحة الزبناء 220. مصلحة الزبناء 220 هي خاصة بشركة إنوي اللي كتقرب الشركة من المواطن، ومن خلالها يمكن لك تعرف على الرصيد ديالك، يمكن لك تعرف على الفورفيات اللي كاينين في شركة إنوي، ويمكن لك عاوتاني تفك المشكل ديالك معاهم الا كان عندك شي مشكل déjà. دابا غادي نجيو للحلول ياك، وغادي نوريكم بحالاش يمكن لكم تتصلوا مصلحة الزبناء إنوي بطريقة سلسة وعادية. اول حاجة وهو انك دير واحد الرصيد او التعبئه في الهاتف ديالك، وضروري تكون عندك النمرة، يعني ما تكونش هي اللي فيها المشكل، تكون عادية ويمكن لك تتصل بهم. اول حاجة غادي نجيو لبلاصه الاتصال كما كتشوفوا معايا. دابا نفترضوا انا عندي بطاقة واحدة اخرى وبغيت نتصل 220 ديال انوي. اول حاجة كنمشي كندير هذا الرقم 05 29 000 220 كما كتشوفوا، 05 29 000 220. كيبان لي هادشي مقلوب، ولكن المهم راه كنوصل لكم الهضرة. اول حاجة كنتصلوا، مثلا انا عندي اتصالات المغرب، كنتصلوا في ال service، كتصنتوا. مرحبا بكم عند إنوي. يمكن لكم تتبعوا معايا دابا بطريقة بحال هادشي. دابا بغيت نتصل على حساب l'ADSL. إن كنتم تتصلون من أجل رقم هاتفكم النقال إنوي اضغطوا على الزر 1. إن كنتم تتصلون من أجل رقمكم fibre optique أو الإدار أو l'ADSL Extra اضغطوا على الزر 2. دابا نوركو على 2. إذا كنتم تتصلون من أجل خطكم إدار اضغطوا على الزر 1. إذا كنتم تتصلون من أجل خطكم ADSL Extra أو fibre optique اضغطوا على الزر 2. نوركو على 2. المرجو إدخال رقم خطكم ADSL أو fibre optique. دابا ندخلو النمرة ديال l'ADSL ديالنا 05 20. كنتسناو كتعاود لينا الرقم. المرجو البقاء على الخط، لقد قمتم بإدخال الرقم 0 5 2 9 4 5 7 1 8 0. للتأكيد نوركو على 1. اضغطوا على 1. لتتبع طلبكم للاشتراك اضغطوا على الزر 1. لطلب المساعدة لتدبير خطكم اضغطوا على الزر 2. لطلب المساعدة التقنية اضغطوا على الزر 3. كنوركو على 3. من أجل تحسين جودة خدماتنا وكيتجاوبوا معنا الناس ديال التقنيين، قابلة للتسجيل. وهكا كيمكن لك تتصل بالناس التقنيين اللي غادي يحلوا معاك المشكل ديال انقطاع الخط، او اللي عندك شي مشكل ديال ال connexion، ولا عندك الروتور ما خدامش، ولا طفى، ولا اي مشكل تقني هما كيحلوا معاك ديك الساعة. الا كان شي مشكل يعني كيدعي انه يدخل شي تقني، راه كيصيفطوا لك التقنيين ديالهم حتى لعندك وكيجيو كيحلوا لك المشكل.